عايزه ابقى مجبره خالص، بس عايزه اطلع ملك عشان الاكس بتاعته هناك، فانا عايزه احرق ده. اوبا عشان هو قال لي واحنا جايين ده كانت بتحن امبارح، وانا قلت له هحرق امبارح عنها احرق، فعايزه اطلع ملك وانا معايا لوكا والرجول، وعايزه ابقى مش عايزه المع جامد، بس عايزه رسم تحفه، وعايزه ابقى يعني هنخرب الدنيا عشان خاطر الاكس اللي انت عشان انا خربت الدنيا امبارح هخربها كمان النهارده على التصوير. انا موافقه على التساعد طبعا. مش في اي حاجه تانية؟ لا باي. لا لا لا